سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ صحتكم لاباس؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال. واليوم ان شاء الله البنات في هذا الفيديو جبت لكم شمعة لبداية السنه، البداية ديال هذا العام هذا. الله يدخلوا عليكم بالصحة والهنا والتيسير والرزق وباش ما تمنيتوا في خاطركم ان شاء الله. هاد الشمعة هذه كيف قلنا تقدروا ديروها هاد الاسبوع كامل اللي في بداية العام، يعني في هذه البداية ديال 2023. هاد الشمعة هذه البنات ليش كتليق؟ اولا باش تحلاي في عينيه على طول العام، باش تباني ليه حلوة، سواء كان حبيبك ولا زوجك ولا الخطيب ديالك، زوينة بزاف، وباش يبقى يسمع لكلامك ويطيعك. ولا كانت بيناتكم خلافات ولا مناوشات ولا مشاكل راها تتحيد، وسهلة والطريقة ديالها سهلة وبسيطة. تبعوا معايا البنات الفيديو من الاول حتى الاخير، وما تنساوش البنات اللايكات الى عجبكم الفيديو طبعا، و partage والتعاليق الغزالة ديالكم كيف العادة. الرقم ديال الواتساب هو اللي عطا قدامكم في الفيديو. الا ما جاوبتكمش البنات خليو ليا message ولا audio وغادي نجاوبكم بلا ما نطول عليكم حبيباتي. شنو كنحتاجو لهاد الخدمة ديال الشمعة؟ اول حاجة البنات الشمعة، هاد الوصفة هذه البنات تتعتمد على الشمعة، ماشي ضروري لون واحد، اي لون بغيتي، اي لون عندك في قلبك، اي لون حسيتي براسك مرتاحة تخدمي به كيف ما كان هاد اللون، الا الكحل، الشمع الكحل لا، الالوان كاملين تقدري ديري الشمع الاصفر، الاخضر، الموف، اي لون بغيتو البنات. شمعة متوسطه في اي لون، تكون دائريه ولا مربعه ماشي مشكل. اللون اللي كيرتاح لقلبكم واللي ارتاحيتوا ليه نتوما هو اللي غادي نديروا به هاد الشمعة هادي. كتاخذوا البنات كيف قلنا الشمعة وكتجيبوا سكر سنيده، كنحتاجو فقط لهاد جوج مكونات. الشمعة كتخدم غير بسكر سنيده. شنو كديروا البنات؟ اول حاجة كتجيبوا الشمعة ديالكم، واحد العويد ديال السنان ولا مرود ديال الكحل، وتتكتبوا الشمعة ديالكم من الفوق لتحت الطريقة اللي كنديروا دائما ديال الشمع، ماشي الطريقة الحلزونيه، طريقه من الفوق لتحت. عمر الشمع البنات بزاف اللي كنشوفهم تيديروا هذا الخطا، تيكتبوا الشمع بشكل حلزوني هكا على العرض. لا، الشمع البنات كيتكتب على الطول، ملي تنكملوا السطر تنرجعوا نكملوا ثاني من السطر الثاني. تتكتبوا البنات يا الشمعة انتي وليا وانا وليا، دخلت عليك بلاله عيشه البحرية، تجيبي فلان ولد فلانه البين يديه، فرشت ليك لوبار وغطيتك بالوبار، ترومني مرام الميت على القبر. صافي البنات، هذه هي الكتابة اللي تتكتبوا. يا الشمعة انتي وليا وانا وليا، دخلت عليك بلاله عيشه البحرية، جيبي فلان ولد فلانه بين يديا، فرشت لك الوبار وغطيتك بالوبار، ترومني مرام الميت على القبر. هذه البنات هاد الشمعة تدار في البداية ديال العام، سواء العام الميلادي ولا العام الهجري، حتى في راس العام ديالنا ديال المسلمين الهجري حتى هو تدار فيه هاد الشمعة، وتدار حتى في الميلادي. هاد السيمانة كاملة البنات، هاد السيمانة الاولى ديال راس العام تقدروا ديروها وفي اي وقت بغيتو، ما عندهاش توقيت محدد، ديروها في الصباح، في الليل، في 12، اي وقت بغيتو. هذا هو اللي زوين فيها، وما كتحتاج لا الطهارة لا حتى شي حاجة، ماشي ضروري الطهارة. تجيبوا البنات هذه وتتمرمدوها في السكر، بلا عسل بلا زيت بلا حتى شي حاجه، فقط سكر سنيده. تفندوها هكا بحال شي حلوة في السكر بحال هكا. اللون كيف قلت لكم اللي ترتاح فيه قلبكم تتفندوها فيه. وتتجيو للبليصه اللي غتشعلوا فيها، تمسحوا البلاصة فين غتشعلوها، وكتشعلي الشمعة ديالك وكتقابلوا معاها الصورة ديال الشخص المطلوب، يعني الحبيب ولا خطيبك ولا زوجك ولا طليقك، المهم كل وحده راه عارفه من خادمها. كديروا الشمعة وكديروا قدامها الصورة ديالو مقابله معاها، تتبقى مقابله معاها حتى تتكمل الشمعة. غير هو البنات الشمعة تحاولوا ما تكثروش عليها طلان، يعني ما تبقوش كل مرة نديروها في داك المكان اللي هادئ ومكان اللي ما غيدخل ليه حتى شي واحد، ما تبقوش تطلعوا عليها كل مرة. وفي حاله ما بغيتو تفقدوها واش مازال شاعله ولا كملات ولا طليتوا عليها، الا لقيتوها كملات صافي يعني طفات صافي. الا لقيتوها مازال شاعله شنو غديروا البنات؟ لقيتوها مثلا في النص ولا في الرباع ولا بحال هكا، شنو غديروا؟ غتعاودوا تقراو القراية اللي كتبتو في الشمعة، يعني الكتابة تعاودوا تقراوها، داكشي اللي مكتوب فيها تقراوه عليها. شنو غتقولوا البنات؟ يا الشمعة انت وليا وانا وليا، دخلت عليك بلاله عيشه البحرية، جيبي فلان ولد فلانه اللي بين يديا، فرشت ليك الغبار وغطيتك بالغبار، تروني مرا من ميت على القبار. هادي ضروري الا فتحتو ولقيتو الشمعة مازال شاعله ديروا هادي، ديروا هاد القراية هادي ضروري. لقيتوها طفات صافي. الا طليتو حتى جوج مرات ولقيتوها مازال ما طفاتش، قراو عليها القراية، تقربوا لحداها وتقراو القراية وتعاودوا تخرجوا. كنتمنى تكونوا فهمتوا عليا هاد الطريقة هادي، راها ضروري ديروها. الا طليتو وما قريتوش عليها هاد القراية راه تتبطل لكم من الخدمة ديالكم البنات. يعني الشمعة الا طليتو عليها وما قريتوش عليها هادي، تندوي غير على هاد الشمعة هادي البنات، ما تطبقوش هادشي على الشمع كامل اللي تنزل لكم، هادي بالخصوص هي اللي تندوي عليها. الا طليتو عليها قراو عليها القراية اللي مكتوبة فيها باش ما تبطلش ليكم. وهذه هي الشمعة ديال اليوم البنات، نتمنى من قلبي انكم تطبقوها وتستافدوا منها في هذه البداية ديال العام. ومرة اخرى سنة سعيدة وتدخل عليكم بالصحة والهنا والرزق، والله يقضي غراضكم جميعا البنات، والله يسهل على كل وحده بداك الشيء اللي كتمنى في خاطرها. وشكرا لكم بزاف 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 على التعاليق الغزالة ديالكم وعلى البنات اللي هناوني بالعام الجديد. حتى تنقول لكم سنة سعيدة وبوسه لكم كاملين، تنحمق عليكم كاملين، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.